كاين واحد اللازمة كطرحها انت شخصيا على الناس الحاملين المشاريع اللي كيجيو؟ واش تمت مساواة من اعضاء اللجنة باش تقبل الفيلم ديالكم ولا المشروع ديالكم ولا ال documentaire ديالكم ولا علاش زعما؟ انا بالنسبة لي هذه اللازمة هذه اولا هي اختبار الضمير ديالي انا الاول. هذاك السؤال كنطرحه وكنوضع راسي واعضاء اللجنة امام امتحان حقيقي ديال الامانه، لان تعاهدنا، الى تفكرتيها السي كريم، النهار الاول تعاهدنا على مبدا اساسي، هو انه ممنوع تكون وسط منا شي نوع من انواع الرشوة ولا نوع من انواع ديال المساومة او نوع من انواع الفساد كيف ما بغى يكون.